كتبدا قصة الفيلم ديالنا في مطار نيويورك مع بنت سميتها كلوي، طالبة في الجامعة كتعيط لماماتها إيرين باش تقول ليها باللي راها وصلات، وعرفت باللي الحفلة عيد ميلاد باباها تلغات حيت عيطوا ليه الخدمة على غفلة. حيت باباها طيار، قررت كلوي تبقى في المطار باش تلاقى معاه. وفي نفس الوقت واحد السيدة متدينة قربت من مراسل التلفزيون سميتو كاميرون وحاولت تقنعو يقبل يسوع في حياته، وكتقول ليه باللي جميع المآسي اللي كيشوفهم كل نهار في الخدمة ديالو كيتفسر بالإنجيل. لكن كلوي قطعات الكلام وقالت ليها باللي الله كيعاقب الأبرياء على خطايا الماضي، وأن الخدمة بطرق غامضة ماشي عذر. السيدة مشات، والمراسل كاميرون شكر كلوي على المساعدة ديالها، وكلوي شرحت ليه باللي ماماتها حتى هي مجنونة بالدين. في الباركينغ تنشوفو رايفورد بابات كلوي حيد خاتم الزواج ديالو قبل ما يقابل المضيفة هاتي. ملي دخلوا المطار شاف رايفورد كلوي وجرى باش يعنقها، لكن كلوي ما فرحاتش بيه حيت لاحظت باللي باها كان كيغازل المضيفة وبخاتو، وقالت ليه انه عنده مشاكل في العلاقه ديالو مع ماما من مده. رايفورد شرح باللي هما تزوجوا في سن صغيره وباللي الناس كيتبدلوا مع الوقت، ومي ولات ايرين مهووسه بالدين ما بقاش ساهله تعيش معاها. كلوي لاحظت باللي باباها ما لابسش الخاتم، خمنت باللي خدا الخدمه ديالو اليوم باش يكون مع هاني. رايفورد تجاهل هذه الملاحظه وعطاها السوار ديال الطوموبيل ديالو قبل ما يمشي. من بعد كلوي وافقت تشرب قهوه مع كاميرون وهضروا على شحال من حاجه، منها الناس اللي كيبانوا مجانين كيفاش كيشكروا الله على المآس. المهم الهضره ديالهم تقطعات منين جا ليهم واحد الموظف بجوج تذاكر لندن باش تعطيهم باباها. هادشي كيبين باللي هو خطط الرحله ديالو اليوم من قبل وما كانش خدمه مفاجئه. كلوي تعصبات وعطات تذاكر الكاميرون، طلبت منه يوصلهم لباها في بلاصتها. فاش طلع كاميرون ورايفورد للطائره عطاه التذاكر. مشات كلوي للسيارة ديال باباها ولقات الخاتم الزواج ديالو، رجعت للدار ومن بعد ما سلمت على خوها رايمي جلست تهضر مع امها. في الاول كانت هضره زوينه، ولكن ملي تذكرات الحادثه اللي وقعت في المطار الجو تبدل وتعصبت. لكن ماماها ايرين بدات هادئه، هادشي يعصب كلوي اللي ما بقاش قادره تصبر ليه. كلوي كانت محتاجه تخوي راسها من الصداع، خرجت مشات للمول مع خوها رايمي. الولد حس بالقلق على والديه، ولكن كلوي طمأناتو باللي كل شيء غادي يكون بخير واحتضناتو. واحد شويه بان وميض ديال الضوء، كلوي لقات راسها شاده غير الحوايج ديال خوها رايمي، اما هو مشى اختفى. حداها في المول الناس كيلقاو الاحباب ديالهم مفقودين، وفاش بداو الناس تيتصابوا بالدار واحد الطوموبيله ضربات في المول وزغلات كلوي شافت الداخل ديال الطوموبيل وقت واحد ميت في كرسي ديالو. بسرعه لما بداو الناس كيستغلوا الفرصه باش ينهبوا المحلات والباليزات ديال الناس المفقودين، وبرا ولا ازدحام مروري كبير تسبب في اغلاق الطرقات. في المشهد اللي موراه في رحله رايفورد، فاش الطياره طارت رايفورد خرج من قمرة القياده بالسر باش يتلاقى بالمضيفه هاتي ويوريها التذاكر اللي عطاها ليه كاميرون. شويه الطياره بقات تتهز والناس لاحظوا باللي بعض الركاب اختفوا والطياره مالت بهم بحال غادي تطيح، والناس خافوا وبداو يغوتوا. ورايفورد جرى لقمرة القياده باش يكتشف باللي المساعد ديالو حتى هو مشى واختفى. تما خدا التحكم في الطياره باش يثبتها، وكاميرون بدا يسجل كل شيء. شويه الناس هجموا على باب قمرة القياده تيطالبوا باش يشوفوا البيلوت ديال الطياره. هاتي ما قدرتش تهدئهم وكاميرون حاول يعاون بلا فايده. ملي شاف هاد الشيء في الكاميرات رايفورد نقص الضغط في المقصوره وتساقطوا الاقنعه الاكسجين. الركاب لقاو صعوبه في التنفس وما بقى عندهم حتى شي خيار الا يرجعوا لبلايصهم ويستعملوا الاقنعه. من بعد رايفورد حاول يستعمل راديو يطلب المساعده، ولكن ما جاوبو حتى شي واحد، والتليفون ديالو ما خدامش. ملي هدا الجو شويه رايفورد رجع الضغط لطبيعته ومشى كيهضر قاصح مع الركاب باش يخليهم يبقاو في بلاصتهم. فكرهم باللي الخوف هو اسوء عدو عندهم دابا وخاصهم يبقاو هادئين حتى يجيهم معلومات جديده. من بعد هاتي لاحظت باللي مضيفه الطيران صاحبتها حتى هي اختفت، مشات تجري لقمرة القياده تطلب من رايفورد الراحه حيت جاها انهيار عصبي. كاميرون بدا يسجل من جديد ودار مقابلات مع الركاب وما شاف حتى واحد شي حاجه غريبه، والاختفاءات وقعت فجاه ما خلى غير الحوايج الناس. واحد المراه مبليه ومرعوبه جرات المرحاض باش تاخد شويه من المسحوق اللي كينشط، ومن بعد رجعت لبلاصتها وقالت بان عارفه باللي هادشي كامل ماشي صحيح. كاميرون طلب منها تنعس، من بعد لاحظت باللي هي كتبت في يديها هادشي ماشي صحيح. واحد الراجل مسلم قال باللي خاصهم يصليو، ولكن واحد القزام راكب معاهم بدا كيتجادل معاه
حيت عندهم رب مختلف وما قدروش يشاركوه صلاتهم. قبل ما تزيد الامور في التعقيد، رايفورد اعلن باللي غادي يرجع بالطائره لنيويورك. في المول كلوي قدرت تشق طريقها وسط الزحام بعد ما دفعات وتقاتلات. جرات في الباركينغ باش تواصل البحث على خوها رايمي، ولكن اضطرت تجري من طياره صغيره طاحت على غفله على الارض وتفرشخات الطوموبيل ديال باها رايفورد. ما بقى عند كلوي حتى حل الا تبدا تمشي على رجليها. ومن بعد دازو جوج ديال الناس راكبين في موطور وسرقوا الشكاره ديال خوها من ظهرها. في ديك اللحظه وقع حادث على الجسر، حافله مدرسيه طاحت ونزلت على الوادي. كلوي جرات تعاون الركاب لكن لقات الحافله خاويه. بسرعه وصلت للمدينه وحاولت تتصل بالدار ديالها لكن ما جاوبها حتى واحد. طوموبيلات تشخشخوا في كل بلاصه وجات سياره الاسعاف تاخذ المصابين. كلوي بدات تجري جهتها حاسه باللي رايمي ممكن يكون الضحايا وباللي الشرطه خاصه تعاونها. وفاش كلوي بقات تتمشى وسط المدينه، الابواب الزجاجيه ديال واحد المحل ديال المجوهرات تفرقع على بغته. واحد الشفار تلاح برا ديال المحل والسبب صفاها ليه مول المحل. الموظف ديال المحل خرج بالفردي ديالو ووجهو على كلوي حتى هربات. من بعد وصلت للسبيطار وفيها شافت لوحه كتقول النهايه هنا. في شاشة التلفزيون كلوي شافت الأخبار وعرفت باللي الناس اختفوا في جميع أنحاء البلاد وبدات الفوضى تتسرب بسرعة. السبيطار كان عامر بالناس الملهوفين اللي كيقلبوا على الأحباب ديالهم، وكلوي ما قدراش تقرب من الباب. قررت تدور من الورود وتهرس واحد الباب زجاجي باش تدخل بالتخبية. من بعد ما هربت من العشرات ديال الناس في الكولوار وصلت للحضانه ولقات باللي كاع التربيه اللي عاد زادوا اختفوا. وفاش كانت تفقد الغرف، واحد الام ظهرت موراها وقالت ليها باللي ولادها من جميع الاعمار اختفوا، ماشي غير في امريكا ولكن حتى في باقي العالم. ورجعنا لرايفورد لقى واحد الطياره كتحوم في نفس الطريق ديالو وحاول يتواصل مع الطيار لكن ما جاوبو حتى واحد. بان باللي الطياره الاخرى ما فيها حتى شي بيلوت ولكن باقي فيها شويه ديال الركاب. هاتي جرات تشرح للركاب باش يربطوا الأحزمة الأمان. وفاش رايفورد بدا يحرك الطيارة قدر يميلها مزيان وتفادى الاصطدام بنجاح، ولكن جناح الطيارة ديال رايفورد قاس جناح الطيارة الأخرى. كاميرون شاف من النافذة ولاحظ الطيارة الأخرى وهي كتهبط وشعلت فيها العافية. واحد المخلوق من الركاب جر الشكاره ديال واحد الراجل مسلم تيسحاب ليه فيها شي متفجرات وهي اللي سبات هذا الشيء، ولكنها غير فرشه اسنان كهربائيه. والراجل الاخر قال باللي البشريه ما عندهمش هاد التكنولوجيا كافيه باش تسبب في هذا الشيء، وكيظن باللي الناس المفقودين خداوهم مخلوقات فضائيه. شويه واحد من الركاب عيط على المضيفه هاتي باش يوريها شي حاجه غريبه على الجناح ديال الطياره. هاتي طلبت من الكاميرون ياخذ صوره ويعطيها رايفورد، واللي استنتج باللي الجناح مهرس وغادي يكون صعيب يهبط بالطياره. شويه نظام الطيار الالي ما بقاش خدام وما قدرش رايفورد يخرج من قمره القياده، وعيط على المراسل كاميرون يشوف واش كاين شي حاجه كتسرب من الجناح ديال الطياره. كاميرون دار هذا الشيء واكد باللي الطياره كتفقد الوقود ديالها. واحد المره من الركاب شافت هذا الشيء بدات كتغوت من الخوف وقالت باللي بغات ترجع للبلاصه اللي اختفى فيها ولدها. واحد شويه النيران شعلات الجناح ديال الطياره وبدات كتهتز، وهذا الشيء خلى الناس يزيدوا في الخوف ديالهم. هاتي وكاميرون فكروا الجميع باللي ضروري يبقاو هادئين باش الوضع ما يزدادش يتكفس اكثر ما هو مكفس. من بعد كاميرون هضر مع رايفورد اللي شرح باللي ما يقدرش يدير والو غير يحاول يوصل نيويورك قبل ما يسالي الوقود. في الاخير النيران طفات راسها وبسبب الوقود اللي ضاع خاصهم يبداو يهبطوا قبل ما الطياره تطيح بهم. ملي رجعات كلوي للحي ديالها لقات بزاف ديال الناس حازنين على الاحباب ديالهم. جرات بسرعه للدار ديالها وجاها الحزن ملي لقاتها خاويه. المجوهرات ديال ماماتها في الحمام والتليفون فيه غير بريد صوتي كيعيط بصوت ثابت. ملي لقات نسخه الانجيل ديال ماماها ايرين طلع ليها الدم ورماتو من الشرجم. من بعد مشات تشوف واحد الفقيه ديالهم واحد القس اللي قال ليها باللي الناس اللي اختفوا مشاو للجنه والله خدا كاع الدراري الصغار والمؤمنين باش يحميهم من الظلام اللي غادي يجي عما قريب. هذا الشيء خلى كلوي تزيد تغضب وتغوت على القس قبل ما تخرج. في الطياره رايفورد قلب الحوايج ديال المساعد ديالو ولقى ساعه مكتوب عليها يوحنا 3:16. هذا المقطع من الانجيل كيقول باللي الناس اللي كيامنوا بالله غادي يكونوا عندهم حياه ابديه. المضيفه هاتي جابت اغراض ديال المضيفه الاخرى ولقاو دفتر فيه ملاحظات من دراسه الانجيل. رايفورد استنتج باللي هذا هو الخطف وقال لهاتي باللي مرتو كان عارفه هذا الشيء من الاول. هاتي لقات هذا الشيء غير تخربيق وخرجت طايله عليها الدم. في وسط الطياره واحد المراه
كاعية وجبدات فردي ديالها، وطلبت من الآخرين يقولوا لها الحقيقة، حيت ظنات باللي راهم تابعين لراجلها باش يدي لها بنتها. وفاش كاميرون حاول يهدي الجو، واحد المرأة راكبة معاها مدمنة عاودت ليهم بأنها مشات لمدرسة دينية، وأن هاد الحادثة كتشبه وصف الخطف، وكتظن باللي الناس المفقودين مشاو للجنة. الأم قالت بأنها ما تقدرش تعيش بلا بنتها وبغات تصفيها راسها، ولكن كاميرون شاركها بعض القصص على علاقته مع مو باش يبدل رأيها وياخذ منها الفردي. المهم من بعد رايفورد أخيرا سمع جواب في الراديو، وعرف باللي حادثة الناس المفقودين وقعوا في جميع أنحاء العالم. المطار كان عامر بالطيارات اللي طاحوا وتفرشحوا وما بقاتش إمكانية الهبوط. صافي قرر ينزل قبل ما يقدر يناقش هاد التعليمات في الراديو مشى وما بقاش خدام. بما ان المراسل كاميرون عنده تليفون كيخدم بالاقمار الاصطناعيه، رايفورد طلب منه يتصل ببنته كلوي، ولكن كاميرون قال باللي جرب من الصباح هادشي ما لقى حتى شي نتيجه. رايفورد من شاف الملاحظة الحزينة اللي خلاتها كلوبي على ظرف التذاكر، قال باللي باغي يعتذر لبنته ويعترف باللي مرتو ما كانتش غالطة في فشل العلاقة معه، باللي هو اللي كان غلط حيت بقى بعيد كل مرة من اللي مرتو إيرين كتهضر على الله. في المشهد اللي موراه كنشوفو كلوبي حزينة وطلعت فوق واحد الجسر. من بعد ما بقات تشوف المنظر شوية، اعتذرت لماماتها على الطريقة اللي كانت تتعامل بها معها من قبل. ومنين كانت قربت تلوح راسها من فوق الجسر، جاها تليفون من كاميرون أخيرا، وقدرت تهضر مع باباها رايفورد، وقالوا لبعضياتهم كنبغيك، واتفقوا باللي إيرين كانت على صح. رايفورد قال باللي ما متأكدش واش يلقى بلاصة لهبوط الطيارة، ولكن قبل ما يزيد يقول شي حاجة التليفون قطع. ملي كلوي عرفت بأن باباها باقي عايش كان كافي تنزل وترجع للمدينة. خدت واحد الموطور خلاه شي واحد باش ترجع بالزربة. في نفس الوقت رايفورد قال للركاب اللي فرص البقاء ضعيفة بزاف، وطلب منهم يبداو يصليو. وفاش الطيارة بدات تهبط، كلوبي وصلت واحد الموقع ديال البناء وخدات واحد الشاحنة باش تنظف المنطقة وبدات تدفع كلشي بعيد. حاولت تتصل بكاميرون وبالحظ رجعت الإشارة، وقدرت تخبر باباها باللي لقات ليه بلاصة باش يهبط. حيت نظام التوجيه ما خدامش، كاميرون طلب من كلوي تحل تطبيق البوصلة تعطيه الإحداثيات ديالها قبل ما تقطع المكالمة. من بعد كاميرون حط هاد الإحداثيات على الخريطة ديال التليفون، واللي استعملها رايفورد كدليل باش يوجه الطيارة في الطريق الصحيح. ولكن الظلام كان بزاف وما قدرش يلقى المكان مضبوط، زيد عليها الوقود سالة في الاخر. في ديك اللحظة كلوي قدرت توصل التليفونات ديالهم مرة أخرى، ورايفورد طلب منها مصباح كبير حيت الشاحنة ما كافياش. كاينين واحد الخزانات ديال الغاز قريبين، كلوي رمات عليهم ليسانس وشعلت فيهم العافية، واللي تسبب في انفجار كبير. رايفورد شاف النيران وبدا كيهبط في الجهة ديالها. كلوي دخلت للشاحنة وحاولت تهرب، ولكن الحريق شتت انتباهها بزاف حتى خرجت على المسار ديال الطريق ودارت حادثة بالشاحنة. الطيارة ضربت مع شي كابليات في الهبوط، ولكن هاد الشيء تسبب غير في شوية ديال الاهتزازات. بسرعة وصلت للأرض وانحرفات حيت العجلات الخلفية ما خرجاتش، الديل والجناح تجروا مع الأرض. ولكن رايفورد قدر يخلي الطيارة توقف مزيان ورفع الجناح باش ما يتفادى كلوي اللي كانت الشاحنة في الوقت المناسب. الطيارة بقات زالقة وضربات مع شي حدايد في الطريق، وكانت غادي تدخل واحد الخزان ديال وقود كبير، ولكن وقفات في البلاصة قبل ما يوقع الأسوأ وبقاو الجميع سالمين. المضيفة خرجت واحد الزحليقة قابلة للنفخ باش يقدروا الجميع أخيرا يخرجوا من الطيارة. كلوي جرات تعانقات مع كاميرون وباها رايفورد اللي اعترف باللي ما كانش خاصو يمشي من قبل. عطاتو الخاتم الزواج ديالو وخاتم ماماها قبل ما يدوروا كاملين يشوفوا المدينة من بعيد، وشافوا العافية شادة في المدينة كاملة. كاميرون قال باللي هذه نهاية العالم، ولكن كلوي كتشوف باللي راه غير البداية. وهنا تيسال الفيلم ديالنا، وتنتمنى تدعمونا بالاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو إلا عجبكم الفيلم وشي كومونتير زوين بحالكم. تهلاو.